السلام عليكم. واخيرا جربت الترند اللي زي العسل هذا، صفيحه بورق الجلاش، جاك ضيف عليه فجاة تسترك هلبة. اول حاجة عندي هنا من دكاكيله ست البيت مجموعة الشحن ببطاريه خارجية، البطارية وتشحنوها برا بكل سهولة تركبوها. واخدت فلفل حلو وفلفل حار وطماطم ومعاهم شوية بصل ومعدنوس، رحيتهم في ست البيت الرهيبة هذه هي تبارك الرحمن في اقل من ثانية وبدون خيوط. حطيت الخلطة متاعنا في الصوينيه وضفت عليها اللحم، ومعها جبت هنا ياغورت من بلادي، حطيت الطاسه الاولى ومعها فلفل اسود وشوية زيت، وباش يعطينا اللون جنيه للصفيحه حنحط شوية من طماطم سولدور وملح، ما ننسوش الفلفل الاحمر، ومش حنكتروا لها توابل الصفيحه. هنا حسيت ان قوامها ما زال يبي طاسه ثانية ياغورت فحطيت لها. اهم حاجة اللحمة تكون فيها دهن تعطينا البنه البنينه. وبعدها ناخذ الجلاش ندهنوه بالسمن الحيواني، نحطه اكثر من طبقه، انا تقريبا حطيت من 7 ل 9 طبقات. استخدمه فيها نوعية الجلاش اللي تبدا ورقة غليظة باش تعطينا القوام الجنين. حطوا الخلطة متاعنا، وهذه نفس الخلطة تقدروا تستخدموها حتى فوق.